السلام عليكم الاخوان. بونجور لي زامي. غدا ان شاء الله عندنا لو كينتي بليس ا 25. دوما كينتي بليس ا 25 ريني اون بروميير كورس فيغ 13h50 مع الوحده و 50 دقيقه. 2850 متر سي لا ديستانس ا باركورير. لا غروند بيست سي une course européenne 2850 متر الخوت. عندنا هنا 16 ديال لي بارتون. on a 16 partants. On a 3 chevaux qui se détachent dans ce quintet. كاين 3 الخيول اللي غادي نديتاشاو في هاد لا كورس هادي. اول عود هو Epsom d'Erfiré. Le premier cheval à battre c'est Epsom d'Erfiré numéro 4 avec Eric Raffin. Distancé في اخر كورس ديالو ديستانسا sa dernière course, mais il est toujours premier, deuxième, toujours sur la grande piste de 2850 mètres. Le numéro 4 en tête de la sélection. الرابعة في الراس احتفظوا به في la sélection. عندنا Equinox Gilles. Pardon, Equinox. Différé des antérieurs pour la première fois. هذا العود هذا مزيان. دابا هذا اول مره ديفيرا الى مشى مزيان يقدر يربح لا كورس. il peut même gagner le numéro 16 4-16 la base. عندنا Elliot Dombry رقم 10 numéro 10 avec Alexandre Abrivard. Bon cheval de la grande piste. Donc le 10 معاهم في الباز. Le 4 le 16 le 10 la base absolue de la course. 4 16 10 هو الباز الكورس الخوت. عندنا le 4e cheval Ailen avec Roman Derieux. Différé des postérieurs comme toujours. Il peut même l'emporter. رقم 6 حتى هو يدخل في الباز يمكن له كاع يربح. هذا رقم 6 هذه. هذا الفيمال دو 7 ans. On garde très haut dans la sélection. نحتفظوا برقم 6 القدام تقدر تربح ميم هاد لاكورس هادي. عندنا ان نوتر شوفال اللي هو رقم 11 إتشوت جوسلين avec Yohan Le Bourgeois. هاد الشوفال هذا il a de la vitesse et la tenue les deux en même temps. Il a déjà couru une course européenne, c'est classé deuxième, un 13 le chrono. Donc obligé de le retenir. رقم 11 le 11 dans la sélection. On a après le numéro 15 رقم 15. بعد هذا رقم 11 عندنا رقم 15 pardon. Prosperos avec Dominique Locneux. Déjà deuxième sur le parcours. Différé des 4 pieds maintenant, il peut créer la grande surprise de cette course. هذا يمكن له يربح حتى هو لا كورس. حتى هو عنده الحق يربح لا كورس. Lui aussi, il a le droit d'être le gagnant de la course. رقم 15 في la sélection. عندنا un cheval اللي هو 2X Machina. Il peut venir compléter la bonne combinaison. 2X Machina, 3e, 4e dernièrement sur le parcours. جا الثالث الرابع في آخر كورسات ديالو في التيران. Donc s'il trotte il est là. Comme je dis toujours كما كنقول دائما هذا العود هذا في الكورسه الاخرى فاش جات بلاصه قلت لكم هذا الا ما هش راه غادي يكون مع الاوائل او في 2850 جرا قلت لكم راه غيكون في الكينتي وراه جا في الكينتي. On garde aussi on doit le faire confiance. رقم 13 نعاودو نحتفظوا به. Et enfin عندنا رقم 8 اير ديليوس. رقم 8 هذا سيت ان شوفال بلاسي. هذا ما كيربحش ولكن كيتبلاصا توجور في لي كينتي راه مع الخمسه الاولين. وانا جو في لوي فيغ اون اوتر فوا ما كونفيونس. 4e 5e très très possible يجي الرابع او الخامس راه
مساله واضحه. هذا عود ديال التيران في الكينتيات ما كيخسرش ديما مع الخمسه الاوائل. هو العود الثامن عندي سي مون ويتيام شوفال. الناس غادي يستغربوا العود ديال بازير سيدي. هذيك العوده انا جي با غاردي، وانا عارف الناس بزاف تقريبا 90% غادي يلعبوه في الراس د لا كورس. نتوما عندكم لو شوا، فوزافي لو شوا دو لو جوي او با. انا ما حطيتوش لكم في لا سيليكسيون. كنتمنى لكم حظ سعيد. بالنسبه للعود ديال بازير دابا الاشكاليه اللي عنده باردون. دونك هاد العوده هادي ديال بازير راكب عليها بازير. الوقت اللي كيديفيرا اوكي. انا ما نكذبش عليكم، ما جو سي با اكزاكتومون او اوني افيك سيت فيميل. دابا لو ديفيراج غادي يعاونها. ربما بازير راه مفيزي لا كورس. بالنسبه لكم ممكن تلعبوها في دي تيكي. vous pouvez la jouer dans دي تيكي et dans lever dans d'autres تيكي. هاد رقم 3 يمكن لكم تلعبوها في وريقات وتحيدوها عاوتاني من وريقات اخرين. سي با زين باز سوليد. بالنسبه لي انا بازير ما كنتيقش فيه، سواء تلعبوه سواء ما تلعبوش، وانا غالبا كنحيدو ما كنحملوش ما كنلعبوش سوف الا كانوا دي غران بري اوكي. دابا كاينه دي زيترونجي اوسي، هي سيدي راها لوريجين ديالها اترونجي. دونك اونتر بارونتيز جو فو سويت بون شانس، حد سعيد للجميع والى اللقاء. انا غادي نخلي لكم الخوت لا سيليكسيون دون لي كومونتير. الخوت غتلقاو لا سيليكسيون في لي كومونتير لتحت.